بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى صفاته العلى كل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. اللهم اجعلنا من المرحومين، واجعلنا من المقبولين، واجعلنا من المخلصين الحامدين الشاكرين الذاكرين الصوامين القوامين المجتهدين في طاعتك يا رب العالمين. في هذا اليوم وفي هذه الدقائق بحول الله وقوة نتحدث عن حديث عمار. هذا الحديث يتكلم عن أعظم شيء في الدنيا وأعظم شيء في الآخرة، ونسأل الله أن ينفعنا بما نسمع وبما نقول. الحديث رواه الإمام أحمد والإمام النسائي وابن حبان، وله عدة طرق. فمن الطرق طريق السائب الثقفي، وأيضا قيس بن عباد رضي الله عنهم جميعا، هم من التابعين. قال صلى ابن عمار بن ياسر صلاة وتجوز فيها كأنها أسرع في الصلاة، فأنكروا عليه، قالوا أسرعت. قال ألم أتم الركوع والسجود؟ قالوا بلى. قال أما إني قد دعوت فيها دعوات علمنيها الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه الدعوات متنوعة، هي تقرب 9 جمل فيها، 9 جمل، 9 دعوات عظيمة. والعجيب في هذه الدعوات إنها نوعين. النوع الأول مقيد، والنوع الثاني ما هو مقيد. فأما المقيد هو ما يكون في الحياة، في الموت، في أمور الدنيا. يعني أحيانا بعض الناس يتزوج وتكون الزوجة هذه داخل شرع عليه، لعلمكم، ما هو على كل حال. أو يجيه الولد ويحفد عليه وفرحان فيه، ويكون الولد يوم من الأيام يقتله، أو يكون سبب عليه المصائب. الولد هذا، المال هذا يفرح به، السيارة، الوظيفة، الشيء هذا، الأحوال الدنيا قد تفرح بها وقد تكون شر لك. يقول عسى أن تكرهوا شيء وهو خير لكم، وعسى أن تحب شيء وهو شر لك. في أمور الدنيا، في أشياء في الدنيا وأمورها قد تكون داخل شر عليك، لعلمك. فلا بد تسأل الله في الخيرية، إن الله يجعل هذا الداخل، الشيء اللي داخل عليك يكون خير لك. فكانت الدعوات هنا كانت مقيدة. وفيه دعوات خير محض، خير محض. الخير المحض هذا ما تدعي. يعني مثلا جيت تقول اللهم اغفر لي إن شئت، ما يصلح تقول كلام هذا. هذا خير لا تقيده، ولا تقول أسألك أن تدخلني الجنة، الله يوفقك إن شئت. لا، ما هو كذا، ما يصلح. في الأمور اللي هي خير محض لا تقيدها ولا تعلقها بالمشيئة، لأنك قال اعزم في المسألة. لكن الشيء اللي أنت متردد فيه، الشيء اللي ما تدري خيره من شره، هذا اللي قيده. نسأل الله يعطينا خيره. اللهم إن كان خير اللي فيسر لي. فأول ما دعا النبي صلى الله عليه وسلم توسل بأعظم الصفات لله سبحانه وتعالى. قال اللهم بعلمك الغيب وبقدرتك على الخلق. سأل الله بعلمه الذي أحاط علمه بكل شيء لكمال علمه، وسأله بكمال قدرته، وبقدرتك التي قدرت بها على كل شيء. أسألك أن تحييني ما كانت الحياة خيرا لي. شفت كيف قيدها؟ وأن تتوفاني إذا كانت الوفاة خيرا لي. طبعا هذه فيها 3 روايات. قال أسألك خير الحياة وخير الوفاة وبركة الحياة. سأل خير الحياة، خير الوفاة، بركة الحياة.
وأعوذ بك من شر الحياة وشر الوفاة. هذه الرواية الأولى. الرواية الثانية قال اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. سأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. الرواية الثالثة لهذا الحديث اللهم أحيني ما كان الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت له، وهو نفس الدعاء الاستخارة. اللهم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب، اللهم أسألك أن تخير لي وتختار لي، إن كان هذا الأمر خيرا لي في أمر ديني ودنياي فيسر لي وعني عليه، وإن كان شرا لي فاصرفه عني ويسر لي الخير حيث ما كان. شفتوا كيف هي كذا باختصار. طيب ليش قيد الحياة والموت؟ ليش؟ لأن أيها الكرام قد يتمنى الإنسان أو يطلب من الله طولة العمر، فيأتي عليه يوم من الأيام يتمنى الموت قبل ذلك بسنين. الأيام فيها مغيبات وفيها مطويات، ما تدري إيش اللي ينتظرك في المستقبل. فبالتالي لما يكون الإنسان جاهل بالأمر المستقبل دائما يسأل الله الخيرة. يمكن الشيء هذا اللي تطلبه ما هو خير لك، وممكن الشيء اللي أنت يعني تستدفع وهو شر يمكن خير لك، عشان تكره شيء وهو خير لك وأنت ما تبغاه وتصد عنه وتفر منه، والله سبحانه وتعالى ييسر لك. وفي شيء أنت تسعى فيه برجليك وبجهدك كله تنقفل دونك الأبواب، فتقول اللهم اجعله خير، اللهم اجعله خير. وهذه أول دعوة. الدعوة الثانية المنجيات الثلاث. العجيب أنه ما قيدها، جاءت مطلقة. قال اللهم أسألك خشيتك في الغيب والشهادة. أساس كل خير الخوف من الله. يقول واحد من الأخوة يقول إني نسيت بطاقتي في البيت ومشيت في الطريق ولقيت نقطة، فين إثباتك؟ قال ما معي إثبات. قال طيب تحفظ رقم البطاقة؟ قال نعم. قال دخلوا رقمي، لما دخلت طلع اسمي وفيني جاي. قال فأذكر قول الله اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. شوف الآن يوم القيامة جميع جوارحك هذه تطلع المعلومات عنك كلها. اليوم تكلمنا أيديهم وتشهد عليهم أرجلهم بما كانوا يكسبون. تشهد عليك سمعك وبصرك. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. طلع معلوماتك كلها. يعني هذا ممكن يطلع اسمك وأبوك وكذا، بس ما يطلع عنك كل شيء. يوم القيامة يختم على فيه وتنطق جميع جوارح بكل شيء عنك، تشهد عليك. تنكر تشهد عليك أعضاءك. بل الإنسان على نفسه بصيرة. يعني شاهد. هنا بصيرة من تفاسيرها شاهد. ولو ألقى إيش؟ والله ما سويت، والله إني ما فعلت، والله كذا، تشهد عليك أعضاءك. هذا إذن أيها الكرام أعظم كرامة في الحياة تقوى الله. ولهذا قال اللهم أكرمنا بتقواك. أكرم الناس إذا اجتمع الناس أعداد كبيرة أكرمهم عند الله أتقاهم. يعني يجتمع 2000 3 والناس جالسين في المكان هذا، أكرم واحد عند الله أتقاهم، أن يكون تقي. نسأل الله أن يكرمنا بتقوى. الثانية قال أسألك كلمة الحق في الغضب والرضا. كلمة الحق تروها صعبة ولها تكاليف، ما كل واحد ينطق بالحق. ولهذا قال أسألك يا رب كلمة الحق في الغضب والرضا. قالوا طيب ليش؟ قالوا لأن الإنسان إذا رضي دخل في الباطل، وإذا غضب خرج عن الحق. إذا زعل ما عاد تسمع منه شيء، وإذا قد هو راضي والله حتى يمكن يتكلم بالباطل إذا رضي. وإذا زعل
قفل. ولذلك أيها الكرام شايب رؤوه في المنام، كان مرد حق بين القبائل، الرجال هذا شايب موفق مسدد، رؤوه في المنام شافوا مكانه زين، يا أبو فلان ما شاء الله مكانك طيب. قال كلمة الحق، كلمة الحق ترفعه، ترى ترفع عليه، ترى لا يقرأ ولا يكتب، لكن بعض الناس أيها الكرام معه عقل يميز بين هذا، وعنده إيش؟ عنده إنصاف. أسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، لأن الإنسان إذا موفق لهذا يداهن يجامل ويقول هو على باطل ذاك، إيش رأيك؟ قال ما عليك منهم. إيش يداهن ويجاملك ولو أنت على شر العمل، ولو أنت مخطي ويوافق. ولهذا فيه واحد يعني كانوا سبحان الله يقولون حقاني، فلقي واحد سبحان الله لقي مع حمار والحمار أعرج. قال يا ابن الحلال منين جيت بالحمار ذا؟ قال والله توي شاري من السوق. قال ما عينت الحمار الأعرج هذا وهذا. المهم تكلم عليه، فذاك زعل عليه انه يعني جابها. فلقي واحد ثاني من المجاملين هذولا، قال ايش بين جاي؟ قال والله شريت الحمار هذا. قال احسن حمار وبيزين. شفتوا كيف؟ ولو انت على في اخس مكان بيجاملك ويمشيها لك. وهذا يغشك. ترى المؤمنون ايش؟ نصحة، والمنافقون غششة، يغشك، شوفك لا تصلي لا تصوم وعلى شر العمل ويقول انك طيب، وهذا يغشك. ترى متى تكتشف؟ يوم من الايام تكتشف هذا بعد فوات الاوان، يضيعك. هذا اللي يغشك اللي ما ينصحك ترى والله يضيعك. ثالثة قال أسألك القصد في الفقر والغنى. والله يا جماعة إني أعرف واحد أنا لقيته، قال معي واحد من الأخوة، قال شفت الرجال هذا؟ قال عنده رأس ماله الآن 11 مليون. 11 مليون. والله يا جماعة ما مر سنتين مدري 3 في الحدود هذه، لأنهن أنا وياه بدينا في عمارة كذا، شوية الرجال قال هذا قد فلس أبو 11 ذا، فلس قد ضيعها كلها، بثها على غير سنة. ولهذا قال أسألك القصد. القصد هو التوسط في الإنفاق، لا تبسط يدك مرة واحدة ولا تجعلها إيش؟ مغلولة. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قوام. والله يا جماعة في واحد في عكس الرجال هذا، يشوفونه ناس يتصدقون عليه وراس ماله في البنك عنده البطاقة الذهبية. الرجال هذا عنده البطاقة الذهبية وعنده بالملايين وعاش فقير. الناس يشوفون حالته يتصدقون عليه. ما هو قال إن الله إذا أنعم على الإنسان يحب أن يرى أثر إيش؟ لا مسألة يا ابن الحلال معك خير وأنت مضيق على نفسك ومضيق في عيش غني وهو فقير، غني عايش فقير ما معه شيء ضاع. هذه الدعوة الثالثة، القصد في الفقر والغنى. قال وأسألك الرضا بعد القضاء. هذه مهمة جدا الدعوة دي. ترى قبل ما يعني قبل البلاء تجي تقول والله تشوف ناس مرضانين ولا تشوف ناس عندهم مشاكل تقول ما يصبرون يا رجال هذولا ما فيهم خير، بس أنت والله ما تدري لو نزلت عليك كيف يكون حالك. ففيه واحد من الأخوة يقول إني كنت في المستشفى، يعني واحد صدمني في السيارة، يقول جت الضربة على الركب، يقول تأثرت، يقول ما عاد كنت أعطف رجلي. قال ونفسيتي والناس يجون مثلا يواسوني وأنا ما أبغى أسمع واحد يتكلم بالكلام هذا. قال ماني قابل، نفسيتي قد ضاقت وماني متحمل وماني راضي. قال وأنا قاعد سبحان الله أيها الكرام جايبين شاب من هذا اللي يسوقون الدبابات هذه، قال قد انقطعت رجليه من نصف الفخذ، مقطوعة قطع، الفخذين مقطوعة من ذي، قد انقطع من الدباب هذا. طبعا هذه يعني هوايات خطيرة جدا، ويش لك البلوى هذه. ولذلك أيها الكرام الشاهد من هذا قال أول ما شفت راح الدباب هذا راح اللي في نفسي، وعرفت إنه حتى لو كان عندي مشكلة فأنا أفضل من غيري مليون مرة.
ما انقطعت رجليه مثله، نعم في ضربة في الركب، وإن شاء الله مع الأيام بتحسن. قال والله سبحان الله جعل الله في هذا الرجال، قال السعيد من وعظ بإيش؟ من وعظ بغيره. اللي أدهى من هذا إن ابن تيمية في المجلد 11، نسيت اسمه الصوفي هذا، كان واحد من الصوفية هذا مسكين، تعرف أنهم جهلة ما يقرون ولا داخلين كذا على العبادة على عاماتها. فكان مع بيت شعر يقول يا رب كيف ما شفت امتحني، شوف دور له، يطلب من الله البلاء، وما هم يقولون دورنا لها. فسبحان الله سلط الله على هذا الآدمي، سلط عليه عسر البول وما تحمل. المهم انه كان يدخل على الكتاتيب في المسجد اللي يقرون القرآن الأولاد، هذا يقول ادعوا لعمكم، ايوه اسمه سحنون، اسمه سحنون. قال ادعوا لعمكم سحنون الكذاب، دعا الله ان الله يبتليه وما قدر. شفتوا كيف؟ يقول أسألك الرضا بعد القضاء، لأن قبل الوقوع شيء وبعد وقوعه شيء. يعني أنت الآن في السعة تقول أنا بصبر، لكن لو ينزل عليك ما أدري تصبر ولا لا. فنسأل الله أن يعافينا ولا يبتلينا، وأن يرحمنا ولا يعذبنا. بعدها أيها الكرام قال أسألك برد العيش بعد الموت. شوفوا الدنيا ذي خلقها ربي ناقصة. شوف كيف قال الشاعر طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأغيار والأكدار. هذا الدنيا خلقها الله كذا ناقصة، ما تكتمل لك ولا يمكن أنها تستوي لك في جميع الأحوال. إن سرك زمن ساءتك أزمان، إن أمورك استقامت في شيء تعسرت عليك في أمور أخرى. الأغنياء يقول وده إنه يدفع أمواله كلها ترجع لعافيته، والفقير ما هو حاس بأنه إن الله سبحانه وتعالى يعني سلمه من الأمراض، سلمه من الهموم، من الدنيا فيها بلاوي كثيرة جدا ترى. ولذلك برد العيش لا يمكن أن يحصل إلا بعد الموت، ما في. بعدها قال أسألك قرة عين لا تنقطع، ونعيم لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع. هذا في الجنة، قرة عين ونعيم، نعيم قلبي نعيم بدني، هذا لا يمكن تحصله إلا في الجنة. قرة عين لا تنقطع. شوف الناس يا جماعة الآن إذا هم مبسوطين وأمورهم ماشية، تقول الله لا يجعل لها زوال، والله نحن في نعم، والله نحن في خير، والله. طيب ليش هو خايف؟ خايف من السلب. فهو قال أسألك نعيم لا ينفد، هذا في الجنة، وقرة عين لا تنقطع، نعيم صافي، لا موت لا مرض لا هرم لا فقر. عاد في شيء من مشاكل الدنيا؟ لا مرض ولا موت ولا فيها عذاب ولا فيها هرم ولا فيها فقر. دور لك وظيفة كذا. بعضهم حتى يعني يخرج سبحان الله أيها الكرام تعسر عليه أموره، بس الجنة ما فيها شيء من هذه الأمور كلها. ادخلوها بسلام آمنين. في سورة الصافات أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. طبعا احنا الآن بندخل في موضوع الكلمة. قال وأسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. أعظم نعمة في الحياة معرفة الله. أعظم نعمة في الحياة إنك تعرف ربك، إنك تحبه، إنك تطيعه، إنك تأنس بقربه وتأنس بذكره. هذه الخمس: تعرفه، تحبه، تطيعه، تؤمن بالله سبحانه وتعالى، تأنس بقربه، تجد لذة. والله يا جماعة فيه ناس فتح الله عليهم والله يصلي الليل من أول إلى آخره ما يكل ولا يمل، لأن الله أعطاه حلاوة الصلاة، حلاوة القرآن. إذا وجدت الحلاوة ما تكل ولا تمل إذا دخلت عليك الحلاوة في الصلاة. لكن إذا نزعها الله منك والله تقرأ صفحة ما تكملها، ما تقدر.
فإذا أحبك الله معرفته. أنا شفت مقابلة أمس بين مسلم وملحد، يقول إيش؟ قال أنا شوف والله أنا ما أؤمن إلا بشيء أشوفه بعيني، وأنا الله ما أشوفه فما أؤمن به. شاب قال بعدين، قال طيب أنت تؤمن معك عقل؟ قال نعم. قال طيب أنت تشوفه؟ قال لا بس أحس به. قال هو الله موجود لكن احنا نحس به، الله سبحانه وتعالى. ولهذا ترى أعرابي بدوي ترى ما يقرأ، قالوا له كيف عرفت الله؟ قال البعرة ما شافه، ما شاف البعير، البعرة تدل على البعير، يعني أنت اللي قد يعرفون البدو هذا الأثر، والأثر يدل على المسير. يعني أنت جيت حصلت بعر كذا والجمل هذا الجمال هذه ما شفتها، عرفت إن الجرة حقتها هذه إنها البعرة تدل على البعير، والأثر يدل على المسير. سماء ذات أبراج، وأرض ذات فجاج، وبحار ذات أمواج، ما تدل على السميع البصير. قال لا بس أنا ما أقتنع بالكلام هذا. قال شفت القلم هذا؟ قال لي القلم هذا اللي تشوفه أمامك؟ قال لي هذا شوفه. قال يمكن أنه يوجد من دون خالق، يعني القلم هذا جاء من نفسه كذا، قلم يكتب جاء من نفسه كذا. اللمبة هذه اللي في السقف هذا هي جت من نفسها ولا مكتوب عليها ميد صنعت في بلد كذا؟ هذا القلم. قال يعني السماوات، الأراضين، الجبال، البحار، النجوم، المخلوقات اللي تشوفها كلها جاءت صدفة بدون خالق، والقلم تقول هذا. قال القلم هذا أنا ما أعرف الكلام هذا. قال أنت مكابر، القلم لا يمكن يوجد بدون صانع، والكون هذا لا بد يكون له صانع، حتى لو ما شفناه لكن عرفناه بمخلوقاته. فمن عرف الله أحبه. شوف كيف تعرف الله؟ يقول أسألك بعزك وذلي إليك، بغناك وفقري إليك، بقوتك وضعفي إليك، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الرب وأنا العبد، أنت المالك وأنا المملوك، يا حي يا قيوم. ومن هنا أيها الكرام من عرف الله أحبه، ومن أحبه أطاعه، ومن أطاعه دخل الجنة. باقي ثنتين اللي هي النظر إلى الله. من ثمرات معرفة الله وآثار عبادته في الدنيا إن من طاعه يدخل الجنة. ومن أعظم نعيم الجنة أسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك، إنك تشوف الله وتسمع كلامه. يقول لك يوم الجمعة اللي يأتي في الصف الأول ويبكر، ابن القيم في النونية سبق بسبق، والمقدم هنا مقدم هناك. يوم الجمعة هو يوم رؤية الله في الجنة، والناس يذهبون إلى هذا المكان يوم الجمعة اللي هو يوم المزيد، رؤية الله في الجنة. يأتون قد ضربت لهم كراسي فيه ذهب وفيها فضة وفيها زبرجد، وفي ناس يجلسون يقول وأدناهم وليس فيهم دنيء إلا والناس يجلسون على كثبان المسك، في تجلى الله عليهم، يتجلى عليهم ويحاضر كل واحد محاضرة خاصة بتحية. شوف البدو، أنا في بعض البدو طبعا في بعض المناطق ما يسوونها، ماجور يا فلان، ماجور يا فلان، لابد يقول له ماجور يا فلان، كيف حالك يا فلان، يخص كل واحد بإيش؟ بتحية خصة في الجالسين. يقول لك يوم القيامة إن الله يحاضر كل واحد جالس في الجنة محاضرة، يعني يكلمه، حتى إن بعضهم يذكرها الله بذنوبه. قال يا رب قد غفرت، قال لو ما غفرتها لك ما دخلت. فالله سبحانه وتعالى يحاضر كل واحد ويحييه في الجنة، وهو أعظم نعيم. فأعظم شيء في الآخرة رؤية الله، وأعظم شيء في الدنيا معرفته. وترون نحن فيها درجات، معرفة الله ومحبته والإيمان به والأنس به والأنس بذكره، درجات.
وفينا مثل ما بين السماء والأرض. فيه ناس يا جماعة يذكرون الله ليل نهار، فتح الله عليهم فتح لا يعلم إلا الله. نسأل الله أن يفتح على قلوبنا ومن معرفته ومحبته وإجلاله وتعظيما ما نبلغ به على الدرجات عنده. طبعا الرؤيا قيدها بقيدين، قال أسألك لذة النظر في غير ضراء مضرة، أسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا ذي. يعني وانت في الدنيا من شدة حبك لله تشتاق إليه في غير حالتين، في حالة المرض والخوف. لأنك إذا أنت مريض وزاد عليك المرض تقول يا الله يا رب أبغى أموت، ولا لا؟ بعضهم يطلب الموت إذا اشتد عليه المرض. في غير ضراء مضرة ولا فتنة، ولا جت فتن شديدة وفيها قتل فيها سلب فيها نهب ودك بالموت. لكن إذا أنت متعافي ولا أنت مريض وأنت مشتاق إلى الله، دليل على إيش؟ على حبك لله. في غير ضراء مضرة أسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان. نقف عند هذه الزينة. هنا زينتين مهمة الدعوة ذي. الزينة زينتين، زينة ظاهرة وزينة باطنة. فبعض العلماء ينقل عن عمر بن الخطاب زينة الإيمان أنها تظهر عليك سمات الخير على ظهرك، اللحية، الثوب، السواك، ظاهرك يدل على خير. قال إذا شفت إنسان ظاهره خير، يقول عمر، أحببته وأحسنت الظن فيه. شفت ظاهره خير، حتى تشوف واحد كذا أول مرة تشوفه مطوع كذا تقول والله ابن حلال إن وجهك وجه خير، في ما تشوف عاد السريرة هذه أمرها لله. لكن إذا شفت واحد عاجنها، قال وإذا شفت إنسان على شر كرهته وأسأت الظن فيه. والله يا جماعة أنهم جايبين صورة فيها امرأتين، واحدة متبرجة وواحدة ما هي متحجبة. فهو يقول هذا المعلق تحت الصورة ذي، يقول هذه يمكن هذه إنها أفضل من هذه، يقول هذه المتبرجة أفضل من هذه المتحجبة. قالوا لي قال لأن يمكن عندها حسنة يمكن عندها. طيب ما العكس صحيح، اللي يظهر لك فيه الخير ظاهره خير هذا أحسن الظن فيه، حبه لأن ظاهره خير. وبالنسبة هذا اللي ظهر لك على علامات المعاصي اللي عليه، ظاهره في الظاهرة شر لكن باطنه علم عند ربي، يمكن عند لكن في ظاهره ما هو طيب. ولهذا هي زينة الإيمان. زينة الإيمان هي هذه الهدي الصالح والسمت الحسن، جزء من 46 جزء من أجزاء النبوة. إذا شفت إنسان مؤدب، تشوفه ذاكر لله، تحب الخير، كلامه زين. يقول لك كان يحضر للإمام أحمد أكثر من 500 ما يسجلون عنه حرف واحد. قالوا طيب وليش يحضرون؟ قالوا كانوا ينظرون له في هديه في الكلام، كيف طريقته، كيف كلامه، كيف شكله، كيف كذا. بس رؤية أهل الخير، سمات الهدي الصالح. الهدي الصالح شوفه كذا في تعامله، في نظرته، في لباسه، في هيئته، في كل ذا، في كلامه. هذه تروها من زينة الإيمان، من زينة الإيمان. وإذا الإنسان عصى الله سبحانه وتعالى وظهرت عليه سمات الشر، هذا فقد زينة الإيمان. إذن زينة الإيمان ظاهرة وباطنة، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا المجلس، وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم يا مالك الملك، يا مالك الملك، ترى مكاننا، تسمع كلامنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. اللهم الملك ملكك، والحكم حكمك، والخلق خلقك، والأمر أمرك، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا واسع المغفرة، يا حسن التجاوز. نسألك في هذه الساعة المباركة لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم يا رب العالمين، وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين.
اللهم لا تدع لنا ولهم في هذا المقام العظيم ذنب إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا ضر إلا كشفته، ولا عدو إلا كبته، ولا عسير إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا عنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اكتب للإسلام وأهله عز ونصر وتمكين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، ونسألك أن تذل الشرك والمشركين وتدمر أعداء الدين. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم. لا